السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بصحة جيده. ان شاء الله. كي دايرين غزالات؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين المتتبعين ديالي والمتتبعات ديالي الاوفياء؟ كنتمنى يكون صباحكم مبروك وباش ما تمنيتو ان شاء الله. المهم، اليوم فيديو جديد و vlog جديد ويوميات مع هدى، معكم بالطاقة الايجابيه. الخوت، ما غاديش نبارطاجي معكم الروتين، غادي ندير واحد المسمن بواحد الحشوه الخوت، وغادي ندير النص غادي نديرو مسمن عادي والنص غادي نديروه بهذا المسمن معمر. المهم، هانتوما معايا في هذا الفيديو. قبل ما تبداو la vidéo ديال اختكم هدى، كنتمنى like وتشجعوني وراكم مزيانين. كنتمنى تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله، وكنتمنى الخوت اللي كيدخل la vidéo ديالي، قبل ما تبداو ما غادي تخسر والو، ديروا like لاختكم هدى وشجعوها. المهم، غادي نمشيو الخوت، غادي نعجنوا العجينة ديالنا وغادي نخليوها تطلق. المهم، دوكا انا عجنتها في الصباح من كندور الشغاله الخوت. المهم، حتى جيت هكاك، جيت العصر الخوت، وغادي نبداو نعمرو المسمنات ديالنا، وهانتوما معايا، صباحكم مبروك. ديالي كنحتاجو المسمنات اللي غادي نعمرهم الخوت، كيجيو واعرين، غير خصهم يدلكو. كنحتاجو الدقيق، زلافه ونص ديال الدقيق البيض، والسميده رقيقه ولا الفينة الخوت، ديروا عاوتاني حتى هي زلافه. المهم، هذا هما المقادير باش غادي نعجن المسمن ديالنا عادي. غادي ندير غير الملحة والماء دافي وغادي نعجنهم مزيان وغادي نخليهم واحد 2 سوايع يطلقوا. المهم، وهذا مكان الخوت. المهم، هنايا غادي نقلي معكم la dinde. انا قطعتو la dinde، غادي نزيد، مازال عندي la dinde غادي نزيدو. المهم، هنا البصله راني غادي نبدا نقطعها الخوت وغادي نقليها معكم. المهم، هذا مكان، وهانتوما معايا نمشيو نعجنو العجينه. الملحة الغزالات ديالي، المسمنات راني عجنتهم عاديين، خليتهم يطلقوا واحد 2 سوايع، سمحوا لي. المهم، درك انا غادي نقطعهم صغيورين. وواحد الطريقة واحدة اخرى الا بغيتوها ديروها، انكم الخوت ديروا كيقولوا لها تورقوا هاد العجينة ديالكم هنايا، تورقوها هكا وديروا لها بالكاس ولا بداك اللي كيقطع صغيورين، وديروا المسمنات ديالنا ديروهم هكا صغيورين، ما داير لا خميره لا والو، درناهم غير عجين تاع المسمن وكيجيو واعرين. الحشوه ديالنا الخوت، انا درت فيها شوية ديال القرعة وراني وريتكم، وشوية ديال الزروديه، ودرت فيها الزيتون، ودرت فيها la dinde وكيقولوا لها وسميتها، ودرت فيها la dinde ودرت فيها البصله. والبارح، سمحوا لي، درت واحد الباكيت جا زوين البارح البنات، ولكن ما صورتولكمش، سمحوا لي، ما صورتوش. درت لكم الروتين في الصباح، حطيت لكم la vidéo، واليوم ما البارح ما صورتلكمش. هذاك حتى هو درتو بحال هاد الوقيته هادي، كنديرو هكا مجيت كي كنصلي العصر كنديرو، ولكن العجينة كنعجنها مجيت الظهور باش هي، شوفوا العجينة تبارك الله، شوف باش كتعطينا الطوع ديالها. هادو راني خصني نزيد نقص بهم، بغيت نديرهم غير صغيورين الخوت، هانتوما محدني انا كنقص. المهم، ندير هنايا شي 20 حبه ولا، وجا داك الباكيت زوين البنات. بقى فيا الحال اللي ما صورتولكمش وحطيته لكم اليوم، ولكن جا زوين، عمرته بالكفته. واخا راه الاسعار زايدة الخوت، غير كنبغيو نفرحوا الوليدات وكل شيء، وكنبغيو نديرو بالقليل، كنبغيو نديرو الكثير الخوت، ما كنبغيوش نخليهم هكيك، راكم عارفين اللي عنده الوليدات. المهم، هذا ما كان الخوت، وهاد المسمنات كيجيو زوينين وكيجيو عامرين. ودرك بغيت ندير فيهم الفرماج، ساعة ما عقلتش فين درت الفرماج، ما عقلتش فين، عييت ما ندور عليه. باقي الفرماج كانت باقي لي، جبت واحد النص كبير درت به البارح دوك الباكيط وعمرته، ودرك باقي لي واحد النص نسيتو، ما عقلتش يا خوت فين درتو. المهم، انا غادي نوريكم الطريقه. غادي ندير هذه، وراه مازال لي الدقيقة الخوت هنايا، مازال لي، هانتوما راه مازال هنايا تبارك الله، محدها كتخليها وهي كتطلق. المهم، هنا انا الصينية ديالنا راني دهنتو بالزيت، غنرجع معكم. الغزالات، انا سرحت المسمنه ديالنا، هانتوما خصها تجي رقيقه الخوت. وهنايا راني خلطت مهم الخضره، سمحوا لي على الاضاءه، الخضرة ديالنا كلشي خلطتها هنايا، خلطتها مع la dinde. البارحة البنات عمرت لهم كيقولوا لها، قلت لكم بالكفته، ودرك غادي نعمر لهم غادي نخدم بيديا، سمحوا لي، مازال الحشوه حامية يا خوت. المهم، غادي. غادي نعمروها. هنا نوليو نبلعو المسمنه ديالنا منا، نوليو نضربوها منا هكا هانتوما، وغادي نضربوها التحتاني الخوت، التحتاني نضربوه منا هانتوما. المسمنه كي كتجي ديالنا وكتجي عامرة وكتجي مقرمشه هانتوما. على بركة الله غادي نمشيو اغلبية كنخدم يدي اليمنى. المهم على بركة الله غادي نعمرو عاوتاني هاد المسمنه هادي هانتوما. بغيتو تزيدو la vermicelle زيدو vermicelle، ما بغيتوش ما تزيدوش. المهم سمحوا لي غادي نجبد داك هذا ديال البيتزا، غادي نغسلو هانتوما. غادي نولي نزيد هكا، غادي نقطع هاد الجوانب هانتوما غير دوك الجنيبات. غادي الخوت نضربو المسمنه ديالنا هكا، والتحتاني غادي نعرضوها هكا ونضربوها هكا هانتوما، وكيجيو مقرمشين وكيجيو زوينين الخوت. وهانتوما جربوهم وردوا على اختكم هدى. غادي نمشيو المسمنه الثالثة، وهانتوما معايا المتتبعين ديالي اللي كيتفرجوا فيا، تحية لكم وتحية كاع المغاربة فيما كانوا. المهم نمشيو الثالثة الخوت، غادي نمشيو بنفس الطريقة، داكشي directement، ما كنديرش مونتاج الخوت. المهم نتوما باش ما بغيتو تعمروا، لان normalement نزيد الفرماج هنايا ضروري، ولكن حتى يفوت الفحال ونلقاه. نتوما ندير هاد الجوانب كلشي باش ما تجيناش معبزه. نتوما الخوت نضربو هاد الجوانب هكا، نضربو المسمنه ديالنا هكا، ومن بعد نوصلو على هادي نديرو هكا. هانتوما ساهله الطريقة. غادي درت دوك هاد ثلاثة ديال هادو، غادي نمشي بنفس الطريقة. هانتوما غادي نمشي بنفس الطريقة، غادي خصها تجي هكا، ونكمل هاد المسمنات ديالنا. وهانتوما معايا الغزالات. المهم راني عمرتهم الخوت، عمرت هاد المسمنات اللي عمرتهم ب la dinde وكلشي. المهم شي وحدين منايا الخوت راني عمرتهم بالفرماج اللي عادي، هذاك اللي كيتحك راني قلت لكم ما جبرتوش. المهم تحية لكم. المهم انا هاد المسمنات هادو حتى يقرب ندخلهم للفران الخوت، غادي نخليهم عاوتاني واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقة يزيدوا عاوتاني يطلقوا هنايا باش دوك التوابل وداك الشيء يذوب هنايا مع الفرماج وكلشي. المهم انا غادي نبسطهم واحد شوية، ومين غادي نجي ندهنهم الخوت غادي ندهنهم بالبيض، غادي ندير معاه شوية ديال التحميره باش يجيونا عاطين اللون الخوت. المهم انا غادي نبسطهم غير هكا، كيجيو واعرين وكيجيو مقرمشين. المهم انا راه مازال لي واحد الكمية، شي وحدين شاط لي شوية العجينة مع درت العجينة بزاف، غادي ندير واحد 4 تاع المسمنات، راكم عارفين المسمن كنديروه غير بالملحه. ومهم غادي ندير واحد 4 ديال المسمنات، وغادي نزيد نكمل هنا واحد الكمية ديال المسمنات معمرين. هانتوما الخوت، هانتوما جاو واعرين الخوت وجاو عامرين زعما عمرتهم. وهانتوما معايا من غادي ندهنهم وندخلهم للفران. المهم الغزالات ديالي انا درت 16 ديال المسمنات معمرين الخوت، وهنا راني درت 4 بدوك يعني درت 20 وحده قطعتها، ولكن الربعه التوالا راني درتهم مسمنات. هي وحده راني شربت بها القهوة وخليتها للبنيتات راهم جايين، عمرت لهم القهوة. المهم ومن غادي ندخل هذوك المسمنات اللي معمرين غادي نبارطاجيها معكم، غير بغيت نوريكم انني درت يعني بعجينه وحده درت باش نشرب اتاي وباش نتعشى. المهم تحية لكم الخوت. الغزالات ديالي انا درت هنايا شوية تحميره مع الصفر تاع البيض، وغادي ندهن هنايا، غادي ندهن هاد المسمنات ديالنا اللي عمرتهم الخوت. المهم غادي ندخلهم للفران وغادي نوريكم الشكل النهائي ديالهم. كيجيو مقرمشين الخوت، وحميو الفران عاد ديروهم باش ما يقصحوا لكمش الخوت. واصلا والدلك حتى يبقاو يطرطق العجينة، تطرطق كي المسكه، سمحوا لي، تطرطق كي المسكه الخوت. المهم انا راني حميت الفران، درك غادي ندخلو. المهم وغادي نسمحوا لي غادي نقبض واحد الفرشيطه وغادي نبقى هكا نتقبل المسمنات ديالي، نعطيهم واحد الشكل. هانتوما اللي دهنتهم. المهم انا من غادي يدخلوا، هانتوما قلت لكم هما طلقوا الزيت ديالهم، من غادي يطيبوا غادي نبارطاجيهم معكم وغادي نوريكم الشكل النهائي.